بسم الله الرحمن الرحيم. ده تحليل ماتش الأهلي والزمالك السوبر المصري، وأسباب خسارة الأهلي أسباب خسارة الزمالك في الماتش ده من وجهة نظري. الزمالك نزل بدفاع قام بدفاع مسلوسي وحسام، وباك شمال بنتايك، باك يمين عمر جابر، لعب في نص الملعب بزياد كمال محمد شحاتة وعبد الله السعيد، ولعب ناصر ماهر وزيزو والجزيري. الأهلي نزل ياسر وربيعة، وطرفين أكرم وعطية الله، في النص مروان وكوكا وإمام، وعلى الطرفين الشحات وطاهر ووسام. اللي حصل في ماتش السوبر الأفريقي، ما قدرش الزمالك يعمل نفس السيناريو مع النادي الأهلي في السوبر المصري، وشرحنا إيه الأسباب اللي حصلت في السوبر الأفريقي وخلت الأهلي مش قادر يلعب بالكرة بتاعته، واللي عايز يرجع لها في الفيديو على القناة. هنشرح بقى السبب دلوقتي، ايه اللي خلى ان الزمالك ما يقدرش يعمل نفس اللي عمله في السوبر الافريقي. رقم واحد، غياب شلبي ودونجا. ليه؟ الزمالك لما كان بيلعب مع الاهلي في السوبر الافريقي كان بيلعب ضغط عالي، تمام، بسبب ان كان عنده 3 في نص الملعب، دونجا وناصر ماهر وعبد الله السعيد. الثلاثي ده كان بيلعب على مروان وكوكا، وامام كان واخد واجبات هجوميه مع ان هو بيزيد في المنطقه دي، والشحات نفس الكلام، كان بيتبادلوا الادوار. فكان الاهلي بيلعب بالرباعي ده قدام واتنين بس في نص الملعب، مع ان الاهلي مش قادر يطلع بالكرة زي ما شرحنا في الحلقه اللي فاتت من تحت، وضغط الزمالك بالثلاثي دوت والثلاثي ده وبنتايج زياده كان بيزيد وجابر، فكان الزمالك فرض اسلوب لعبه على الاهلي وضاغط. طيب ايه اللي خلى ان الزمالك مش قادر يعمل ده؟ ايه المشكله؟ غير شلبي ودونجا عاملين قوي مشكله جامده قوي. لا، الفكره مش في شلبي ودونجا، الفكره ان هو ما كانش عنده حد يضغط ال90 دقيقه. بالتالي شلبي ودونجا لما يتعبوا اقدر اغير وانزل ميشيلاك، فهو كان عشان يعمل كده كان لازم يبقى عنده بديل. ميشيلاك كان نزله مكان مصطفى شلبي، وما كانش عنده ان هو يقدر يضغط بال90 دقيقه، فبالتالي ما كانش بيضغط 90 ضغط عالي على الاهلي. ده رقم واحد. رقم اتنين ودي الاهم، خطة كولر اتعلم الدرس اللي هو ايه؟ الزمالك كان ضغطه وفرض اسلوب لعبه وهو مش قادر يطلع بالكورة. طيب الحل بتاعها كان ايه؟ بدل ما نص الملعب اللي كان مسيطر عليه الزمالك بالثلاثي دوت وضغط عليه بيه، لا، هو كان بيلعب بالرباعي ده، وبالتالي الرباعي دوت مش قادر يوصل له الكورة من الاهلي، لان الاهلي مش قادر يطلع بالكورة. فراح عمل ايه؟ لعب بوسام والشحات وامام وطاهر وزود كوكا هنا. طب الحركه دي، الرباعي ده، ايه اللي حصل في الماتش؟ لما لعب بالرباعي ده خلى نص الملعب بتاع الزمالك يضطر انه يرجع يزيد يدافع مع امام ومع كوكا، ففرغ نص الملعب، مبقاش فيه غير عبد الله السعيد على مروان. فرغ نص الملعب اللي كان بيضغط بيه على الاهلي، اجبره انه يرجع ورا، فبالتالي الاهلي بدأ يطلع بالكرة بسهولة من المنطقة دي. دي اول لقطة. تاني لقطة، ودي كانت اهم برضو لقطة من اللقطات، خطورة الزمالك كانت في السوبر الافريقي كان عن طريق زيادة بنتايك مع الضغط العالي اللي كان بيعمله الزمالك، وسروهات بتاعت عبد الله السعيد وزيادة ناصر ماهر وزيزو. ده ما كانش بيحصل لان الزمالك كان على طول مرتده في نص ملعبه، لان الاهلي ضغط عليه بالطريقه اللي انا قلت لك عليها دي، ان كولر عزل نص الملعب، خلى جزء
بدل ما الضغط كله بتاع الزمالك ضاغط، لا خلى جزء من هنا وجزء من هنا، فبالتالي بقى في سهوله ان الاهلي يطلع بالكوره في مساحه. طيب بنتايج دي كان عامل خطوره، مشكله في السوبر الافريقي مع الزياده اللي كان بيعملها مع ناصر ماهر قدام. كولر حلها ازاي؟ اكرم توفيق مكان هاني. اكرم توفيق بيدافع كويس قوي، فلعب اكرم توفيق باك يمين، فقفل على زياده بنتايج وزياده ناصر. دي رقم واحد. رقم اتنين، رمى عليه طاهر، لعيب قوي بدنيا، ارهقه ما خلاهوش يطلع ولا يزيد كتير. بقى الاهلي يبدا الهجمه من عند طاهر وينهيها عند الشحات او وساء او امام. دي اللقطه التانيه. ف دي من وجهه نظري اسباب اللي خلت كولر ياخد الماتش، وخلت الاهلي يقدر يطلع بسهوله من غير ضغط اللي كان بيضغطوا عليه نادي الزمالك في ماتش السوبر الافريقي.